السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعاتي الغاليات والوفيات أينما كنتم، كنرحب بكم فيديو جديد على القناة. كنتمنى أنكم تستقبلوه وانتم بصحة جيدة والأمور كلها على خير وبخير. ناشطات ماشطات كيدير مع شي صح تغلبكم غلبتوه من خلال التعاليق. هبطوا وطمنوا على اخباركم وقولوا لي اش كتعاودوا. المهم اكيد ما تنساوليش فضل الصلاة على نبينا باش نديو الاجر العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ودعاء من القلب باش ربي يفرح ليا قلوبكم ويرزق كل وحده فيكم داكشي اللي كتمنى في خاطرها يا ربي. المهم هنا اختي اليوم بديتش معكم من ديال الفطور. علاش؟ لانه ماشي انا اللي كنت طيبت الفطور، كانت وجدته هكا هبه. صافي مشينا اختي جلسنا في الصاله، لان فاش وقفت الصاله كان عندي واحد السداره البنات، خليته تما كما لاحظتوا الطبيله، ولينا كناكلو تما، بقيناش كناكلو في الكوزينة اصلا. حتى في البيت الدراري ما كناكلوش. علاش؟ لان دايرة الزربيه كنقول خليها نقية تما، غير القص والدس كندوز الشطابه كنبقى مهانيه. ودابا كندير لكم مونتاج نتفكر واحد المتبعة ديالي قالت لي على الفيديو ديال البارح راه واقيلا عندك جديد هاد التخميله. هذاك التخميله وقفت الفراش، عرفتي راه من قبل العيد. راه باقي دابا هذا الفيديو هذا اللي كنصور لكم اليوم ديال ثاني عيد، تخيلوا معايا. المهم يا اختي ما عليناش، هذا هو الفيديو وقيله الاخر اللي بقى عندي هكا قديم من ايامات قبل ما نمرض. دابا هاد الفيديوهات هادو اللي غنبقى ننزل لكم ان شاء الله من القدام هكا. حتى الحمد لله حسيت راسي هكا شوية، بديت مرة مرة كنخطف حاجة. المهم غنحاول ندير لي في الجهد ديالي هكا داكشي اللي حطيته قبلوا على اختكم ديسا. المهم ما نغبرش عليكم، حتى الا ما لقيت ما ننزل غنشعل الكاميرا نتقابل معاها ونجمع انا وخوتي قابلين على اختكم تيسام او لا لا. المهم هنا كما كتشوف بديت كنسكتف هكا شوية على بيت النعاس، بغيت باش نمسح هكا شوية الغبيره ونقادو. زولت داك ليزار ديال الناموسيه باش غنصبنو، وقلت والله تنطوي. كان عندي واحد العرام ديال الحوايج، انا سبحان الله كيتعرموا الحوايج على 3 ايام كتلقاي عندي عرام. يعني اش غنقول لكم، كما كيقولنا في طنجه حنا واحد البلاصة كيبيعوا فيها الجوطيه كتسمى كاساباراطا، كتلقاي عندي كاساباراطا. ايوا جلست يا اختي طوي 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 تا عمرت داك الناموسيه كاملة، بقى عندي فين نحط. وجيت طلعت لقيت الشبكة عامرة بالحوايج عاوتاني، الكساوي والحوايج اللي غيتعلقوا لتحت الارض كما كتشوفوا، داك الملابس الداخلية والتقشيرات عاوتاني خصهم بلايصتهم. صافي من تنستف لقيت الماريات حتى هما يا اختي مربجين حالتهم حاله العدو. ايوا يا اختي عاد رجعت عاوتاني هبطت داك الماريو ديال الدراري والماريو ديالي كامل عاوتاني السفاه على علاه، عاد رجعت ستفت الحويجات فيه اللي كنت طويت. المهم وهي تعيط لي يا ماما بلا نوايا داك النهار، سبحان الله ما كناش ناويين نهائيا. قالت لي عرفتي اش ديري، يلاه نمشيو هكا نخرجوا ونتغداو على برا. انا صراحة نهار ثاني عيد ما عمري ما درت خرجت على برا وتغديت، جاتني فشي شكل. قلت انا ما موجده والو اصلا. قالت لي شوفي ولا عليك، انا راه عندي طريفات ديال اللحم هكا ديال الشوا مقطعين، وكانت قالت لي اصلا هي يعني فورات اللحم، قالت لي باش كانت غتغدى، قالت لي نهزو داكشي اللي قسم الله ونخرجوا على برا وناكلوه. قلت لها صافي، انا اصلا عندي اللحم ديال ال bébé اللي كنت واخده التي لا عقلته كان عندي مقطع مشرمل في الثلاجة، جبت الميكا اصلا بيد ما وصلنا للغابه حتى كانت تطلقات. صافي دغيا دغيا في الكوكوت درت بطاطا وخيزو والروز، درتهم دغيا دغيا تسلقوا، ما واصلاش 10 دقائق تسلقوا. صافي دغيا دغيا خلطت لهم المايونيز وداك الشرموله ديالهم والطون الشرموله العطريه بالطون والعصير الحامض المليحاش ديال البزار ديال الكمون، الطون المايونيز والذرة. ايوا هي شليضه يا سلام. صافي هزيت دغيا دغيا الماعن، لان ماما كتقول لي انا بنتي راه ما تعطينيش الماعن نجمعهم، كنسى انت تكلفي بالماعن كيسان والبراد وداكشي كامل اللي غنحتاجوه هزي. صافي بدنا جمعنا قشيوشاتنا وشدينا الطريق حتى وصلنا للغابه. كنا واحد الطبيله بلا نوايا بلا حتى شي حاجة، ما جبتش شي ميكا ديال الطبلة، شي كون كتسحابني تكون الطبلة كون جبت الميكا، ما جبناش ميكا الصراحة ديال الطبلة عندي. كنا حنا فرشنا الهيهات، انا نوريكم فين تسنى ندور لكم الكاميرا باش نمشي ما شفت حتى شي واحد. كنا كاع نجلسوا تما، كانت ايمن راه مفرشين في الارض، جلسوا هزو هزو كنا ناويين نجلسوا تما. كاينات هما هاد الناس اللي كانوا جالسين هنا، قلنا حنا غنمشيو بحالاتنا غير اجيو تجلسوا. المشكلة انا ما جبتش، معليش لا باش نمسح الطبلة لا ميكا لا والو، مشكلة هذه مسخه بزاف، ما جبناش شتي ما معولينش. نفرشوا شو غنفرشوا الزربيه هنايا ويا والبونجات، وعاد هنايا نشوفوا لها شي حل. ما عندناش ال journal، ما عندناش. ضربنا لها غسله خو عليا بالماء ومسحناها وعاودنا مسحناها، صافي رجعت كتشعل. واخا ما جبنا لهاش الميكا شي مشكل دابا، اصلا عندنا طبله اخرى اللي نحطوا عليها المعدات ديالنا دقيقيه زويونه. سادتي وسادتي سادتي وسادتي تقدموا ديروا اللايكاتي اللايكاتي. الله صافي لا ديك مسحتها صافي. ادعاني كيجبد ليا المعينات حطهم، حط الصينية والبراد والكويسات، راهم الكويسات ما جبتهمش ديال الزاج، نسيت جبت غير ديال البلاستيك. شي مشكل نبقاو نقويو علينا في الماعن. يلا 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 بغينا الغدا. صبر غير يسعل يسعل المزمر، الفخر يسعل غير يسعل المزمر، المزمر غيسعل هذاك المزمر يسعل. هذيك الشلاضه السلايد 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 والحبز. ها الخبز، ها الخبز. كطيح النقط، لا ما نطيحو من كلشي. ناري، واحد البرزوزيه قداش. الحلوه. واحد البرزوزيه قداش. شنو؟ برزوزيه ياك؟ هذا ضربك. والله لا، ديك اللي قرصاتني ديك المرة في العين راه كنتفكرها، كيضرني قلبي هذاك. هذا. هذاك الحلوه، الكاطو هذيك. ها هو. هذاك اتاي والسكر. هذاك اتاي، هذاك اتاي. اتاي، اتاي في الصواني. باقي خصك بيكا فيها النعناع. راها ها هي. جبتيها؟ ها النعناع. صافي، ها هو صافي. نمشيو نوجدو مع الوالده، نعاونوهم، نخليوها شي بوحديتها. ما شنو باقي تما؟ كاينه تما المناضه، تما المناضه واللحم. بلاتي بلاتي. صوبنا واحد التفريشه spéciale. اليوم نخدم انا بركاج. صوبنا واحد التفريشه اويلي، ما عرفت مالي مع النقطه، قلت لهم تفريشه spéciale. هذوك طيبة. ويلي، صافي، ما بقيت كنعرف كاع نهضر انايا. اش غنبين للوالده؟ انا راه مابقيتش نعرف نهضر. هذوك طيبة ديال الشواوه. هذا المفور هذا. لا، داك القطبان. طبعا. آه، المفور في الكوكوط، بلا ما تحل عليه تا نشويو باش يبقى الماكلة سخونه، صافي. ها الغرة فاش كنشربوا. كنتش عارفه يا حليلي، كاع ما كنت عارفه هذيك الكوكوط. هذه الكوكوط مدبوزه باللحم. تسكت. صرت حتى انا من الفيديو. تبارك الله، ما شاء الله. مدبوزه تسكت. ما شاء الله، صلى على النبي. صافي، انا غنبقى الطبيله، بابا غير كيهز وكيحط ليا هنايا. انا غن séparer هادشي هذا مزيان ونمشي داك الساعات نعاون ماما. عندي تما كاين هاد السي محمد وهبه وماما، راهم تيتعاونوا هذاك المجمر باش يشعلوه. والطبيله الاخرى غنجيب نقاد الطبيله، المعلات اللي محتاجينهمش دابا خليهم من بعد نقادهم في الطبيله هادي. عاد ندور لكم الكاميرا تشوفوا الجو كيفاش عامل هنا في الغابه. غزاله الدنيا، جالسين الدنيا. ما بقيتش كنعرف نهضر. وعباد الله، وعوك عوك وي على الدنيا، جالسين عباد الله جالسين. والله الا قطعت شي حاجة ولا شي مونتاج نخلي هادشي هكا كيف ما هو شوية مونديال. حنا قادين الكريسيات، انا كنقاد في الطبيله ومع الاسف ما بغاش يشعل لهم المجمر. شعاله يلا شراتها ماما، ما بغاش يتشعل، باردة راه. مقاتل معها تما السي محمد تيحاول معاها تشعل، والو. اجي نشوفوا لك الناس هما هنايا كيشويو، يعطيونا شي جمرات زاندين ونجيبهم لك ماما. صافي، هذا فكره. لا لا يا ما تخافيش عليا، وجهي قاصح، نمشي على نتلاقى مع شي متتبعه ديالي. راه ليا داك الشوايه نمشي نجيب لكم، راه داك الشوايه نمشي نجيب لكم فخرات زاندين ونمشي. حتى واحد خصو يفكر بعقلو. انا نمشي نشوف الا بغات شي وحده تعطيني شي مجمرات شاعلين ونمشي. ما جبت لك الفاخر وجبت لك شعاله حتى هي، خذي اللي بغيتي. شعاله جديدة وفخر جديد. ها قال لك الا ما شعل لكمش ما قرابين نمشيو ويعطيو داك الفخر اللي عندهم كامل. ها. صافي، نديرو هذه شعيرة. لا. نخليوها. نديرو صافي. الفاخر. تهزي نحط لك. اه، غير حطيهم. هادو شاعلين هادو. هذا زوج مرات. كلشي بدقة وحده، كلشي كنخرب. نعس ارتاح اصاحبي داك الجوع. لا لا، راه بان ليا. هي بغات، قالت لي حدايا، قلت لها صافي. زكا ادم تنجمعو زكا. غتجلسي حدا ميمه. بغيتي هذا، بغيتي هذا، لا لا لا، كلشي بغاتو. غتجلس تقسم الطبسي، نمشي بوحدك. شنو؟ يا ولادي، صافي يا صاحبي. البنات، صافي تغدينا سالينا، ونضنا اختي ندير واحد البريد ديال الاتاي مشحر. ها هو مقابلنا السي محمد فوق الفاخر. اختي ما عنديش شي براد ديال الطبيعه، خرجت براد يا اختي يتكرفص، ولكن تنساليو به ونديو نضرب له شي حكه هكا بجافيل يرجع كيشعل. صافي، ماما راه موجده لنا الصوينيات، الدراري راه مشاو كيلعبوا. اسمحوا لي ما صورت لكمش المنظر، شوفوا الجو كيفاش داير هنا في الغابة ديال الميريكان. الجو صراحة مزيون، اصلا اليوم ما كايناش الشمس، الغيام والحال مبرد، سبحان الله العظيم. تبارك الله الدنيا عامره. كاين غا جيب وليداتك وهز مجمرك واجي نجيب لك النعناع. تبارك الله الدنيا عامره. البنات، حنا جلسنا تحت هاد الدريقه ديال الخشب، واصلا واخا هكاك يعني واخا ما محتاجينهاش، غير هي باش زويونه زويونه على حسب الطويلة هكا الواحد تيجلس مرتاح. حنا ماشي مشكل، نفرش لهم تما الزربيه والبونجه، اللي بغى يجلس تما يجلس، اللي بغى يختي يجلس فوق الكراسة يجلس، كلشي كاين. شوفوا تبارك الله مع الغابة ديال الميريكان جات قريبه للبحر، بنادم كيمشي يعوم وكيجي يجلس هكا يتغدى، منها غابه منها بحر. بغيت نديكم الليهات، هيا نوريكم الدخلة ديال البحر ملي كيمشيو. شفتو ملي جاية داك الطوموبيل غير مع ديك الدخلة الباب ديال البحر، راه كاين ال grillage تما، كتدخلوا نيشان عندكم واحد شويه، واحد 2 دقائق انتم في البحر. اصلا غتدخلوا تما يبان لكم البحر تما فين كيعوموا الناس. راه غابه ميريكان، الناس اللي في طنجه عارفينها. الا قدرت نمشي جهة البحر غنمشي نصور لكم. غتخوي ماما البيدو كامل لان كيبقى شاد، سمعتيني؟ غنخويو داك البيدو نزيدو بيدو اخر فوق منو تنتاكدوا انه طفى كاع بمرة بحال هكاك. برافو. دابا صافي ما شتي، حيت الا غير شيتي غيطفى غير من الفوق غيبقى شاد. صافي دابا غادي نشد عود انايا وغادي ندير له، تنتاكد انه مبقاش شي فيه. عاد داك الساعة داك الشوايه اري باش نتاكدوا انه طفى، ما بقات فيه حتى شي حاجة شاعله، حيت صافي راه طفى، ما بقات حتى حاجة شاعله. صافي عمرنا صافي. وانا واخا هكاك ما نتيقش، غنولي نجيب بيدو اخر عاوتاني وغنخوي عليه. عرفتي علاش؟ عقاش فيها التقليد ومشكاكه انايا. غنزيد نتاكد من داك الفاخر حتى ما يبقاش حس الدخان طالع، عاد نحبس. غنجيب داك البيدو اللي عند بابا في الطوموبيل ونجا ماما. هاكي زيدي خوي، زيدي خوي ماما، زيدي. تنتاكدوا مزيان انه طفى، ما بقات فيه حتى شي حاجة، ما بقاش شاده فيه السخونيه. غير خوي داك البيدو اصلا بعدا ما نديرو بداك الماء. والله ما بقى. شوف هو ولا متختخ، شوف الماء كيفيض، فين غيشعل؟ واش هو داك لابيسي تتقولي لي غيشعل؟ شنو غيشعل؟ وفين هاد الفيضان غيمشي ولا غيشعل؟ هادي خاص. صافي داكشي ما بغينا حنايا، صافي. وداك الماء اللي في وسط منه. صافي دابا تاكدنا انه الطفى ما بقاش يشعل 100%. انا وليت انا كنخاف من العافية. شكلي هي بشم عندنا الريحة جاي عندنا مسكين. صافي انا غادي نجمع دابا المعينات ديالي، نجمعوا هاد الزربيه انا وياكم، نشدوها بالجبينه ونفضوها، وعاد ديك الساعات نديو الماعن والطبله نمسحوها ونخليو الدنيا نقيقيه، نجمعوا la poubelle ديالنا. ايوا اختي كما جلسنا لقيناها مكرفصه ما نخليوهاش مكرفصه، حنا راه كي لقينا حالتها حاله، ولكن من نمشيو ما نخليوها تنخليوها كتشعل ان شاء الله يا ربي. ايوا المهم انتم معايا، راه الدنيا اصلا بدات كتخوى تقريبا، راه كلشي مشى، حنا اللي ما سخيناش ترخاونا عظامنا انا وماما جلسنا، والله غينوضونا صحة يديونا، انا ما كنتش نزيد نجلس. مع شربنا داك اتاي قلت لها ما زدنا عمرو شي براد اتاي وحنا جالسين هنايا. نقينا جمعنا la poubelle، غسلنا الطبيله، مسحنا كل شيء، هو هذاك كاننا لم نكن هنا. هادشي اللي كيعجبني، نمشي لشي بلاصة نحيدنا نخليها نقية. وهذا message لاي واحد كيبغي يخيم، نحاولوا اننا نقيو الدنيا ديالنا باش كنستمتعوا بها ونخليو ولادنا حتى هي مزيانه، ونتهلاو يا اختي في الطبيعة، ونتهلاو يا اختي في الاشجار. ايوا هذا راه ارث كنتوارثوه جيل من جيل. ايوا الله يقدرنا يا ربي. والله لا كنتفوجنا صراحة، ما سخيناش نمشيو للدار. انا البنات فاش كنا رجعنا من الغابة ما كنت رجعت صورت حتى شي حاجة، صافي كنزير على الحال. كان هذا هو اخر فيديو صورت قبل، يعني مور العيد قبل ما نشد الفراش هو هاد الغابة هادي. من موراها جمعت وطويت. يعني هاد المقطع هذا قلت لحقاش الفيديو جا قصير فيه غير 11 دقيقة، يعني ما غايدوز فيه لا اشهارات لا والو. قلت غنزيد لكم هاد المقطع اللي يلاه صورته البنات، غير فاش كنت خرجت هكا نتقدى اللعاب للدراري وعيشوره، وكان جاني فيه 10 دقائق، ما بغيتش ندخل لكم مع داك الفيديو كان غيجي طويل بزاف، قلت خليه مرة اخرى ونزلو. هذا فيديو جديد البنات بالنسبة للاخوات اللي موصيني على الجديد ديال التويبات ديال التكاشات اللي كتوجد هكا لشي عراسيه اللي عندها شي مناسبة وداكشي كامل. صورت لكم البنات نزل عن الطلب ديال بزاف المتتبعات ديالي تيوصيوني دائما على الجديد. المهم درت لكم جولة كاملة صوت وصوره مع الاثمنه، خليكم حتى لاخر الفيديو. البنات كما كتشوفوا جبتكم عند اتواب الفراشة باش تشوفوا هكا جديد ديال التكشطات والتوابات ديال التكاشط اللي كتعرفوا دابا الصيف، المناسبات، الاعراس، كنبغيو كنعرفوا الجديد ونعرفوا هكا الاثمنه واخر الموديلات. المهم انا صراحة من شحال اللي كنت موصيه تنقول منين نجيبوا الجديد عيطوا لي باش نجي نصوروهم هكا للمتتبعات ديالي، خصوصا البنات اللي ما كاينش في طنجه ولا اللي كاين في برا وكيبغيو يعرفوا هكا الجديد اللي كاين في المغرب والاثمنه وشنو خارج في التوابات، الالوان، الموديلات، داكشي كامل. انا كنحاول هكا ندير اللي جديد باش نجيب لكم التبركاكه كيف ما كيقولوا 5 5. المهم هنا كما كتشوفوا بعدا راه هنا كاين هاد الجلالب هادو ما كانوش اللي كيجيو هكا بالقميص ديالهم من التحت، ياك جلب بالقميص اللي بغات كتلقاها واجدة بالعبار بالطايه باللوانات اللي بغيتو، اختاري الطايه واللون اللي بغيتي وخديه. هانتوما كتشوفوا الكميمات ديالهم كيجيو كيحمقوا. هادو تا هما كاين كانت شي عرضه خفيفة، شي سبوع، شي طهارة، تيجيو تا هما انيقين في اللبسه ديالهم في العيد هكا المناسبات الدينية تا هما زويونين. الجديد ديال التوبات ديال التكاش بطبيعة الحال كنعرفوا ان الثليجه هي اخر ما كاين، وشوفوا الاثمنه راه كيبداو من 1000 درهم حتى ل 1500 درهم كل موديل والثمن ديالو. المهم تما كتبداو من 1000 درهم وانتم طالعين للفوق. كاين توبات اخرين عاديين بطبيعة الحال راه كاين الثمن ناقص كيف العادة، زيد الماء زيد الدقيق، كل واحد كيمشي على قد جهده، اللي بغى الرخيص راه كاين، اللي بغى الغالي راه كاين. المهم نتوما شوفوا لينا نركز لكم على الجديد ديال الموديلات، شوفوا التويبات شحال كيحمقوا هادو كاملين هكا ديال الثليجه. صراحة واخا التصوير راه ما كيعطيهمش حقهم هادو باش زويونين، تقدروا انكم تخيطوا من خياطة. simple خفيفه، كيطلعوا زوين لانهم هما تبارك الله اصلا فيهم هاد الموزون، فيهم هاد الزواقه، كيجيو عامرين. يعني واخا كتاخدي الثوب مثلا غالي في الخياطة ما كتقامش عليك غالي، انك تديري غير خياطة خفيفة كتبان التكشيطه شي حاجة هماويه. شوف هاد اللوين حتى هو في الزيتي، يا سلام، هاد اللوين حتى هو غزال. هانتوما صراحة انا راه الاضاءة راه لا علاقة ديال التليفون، نتسناو ندير الفلاش. شوف شوفوا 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 شو الصلاة على النبي كيفاش كيبان داير. شفتوا انا قلت لكم الاضاءة كتلعب بالدور، يعني دا خياطة خفيفة كتجي شي حاجة top. هانتوما شفت اللون هذا ديال ال marron عاوتاني كيفاش يجي مع شي وحده زعره، يجي ما شاء الله كيحمق. هذا انا كيحمقني مع الزعوره كيجي فن. هانتوما هذا اللون هكا ال marron، التويبه ديال التويب زعما الحسن ديالو تا هو هكا في ال marron crêpe، يعني كيلمع، حجرات في الذهبي. يا سلام، شو هذا الباج هذا حتى هو كياخذ العقل. هذا ال orange مع الزيتي، هذا فيه داخل فيه الدب، ما فيهش شي العقيقات. هذا اللي جديد، هذا ما عرفتش هذا شنو سميتو، هذا شنو سميتو الشريف؟ ما خليجي خليجي. تيجي ميمون يقول لي السمية، انا ما لقيتش مامون، بغيت نزرب باش نصور لكم. مامون مسكين دائما كنضرب ليه التماره، كنجبد ليه التوابات كاملين فوق الطبلة ونخليه حاصل ونمشي. شوف هذا تا هو غزال البنات، شوفوا حتى هو جديد ما كانش ممكن تيجي مامون ونشوف معاه السمية ديالو حتى هو. شوفوا هادو حتى هما زوينين في الزرق. نقول لكم الموديلات اللي كاينين، واللي عجبتها شي حاجة راه نخلي لكم البنات الرقم ديال التليفون ديالهم، سكرينيو هكا وصيفطوا تواصلوا معاهم في الواتساب. اللي هنا في المغرب وبغات يخيط لها شي حاجة ويصيفطها ليها مرحبا، اللي بغات تجي تقدم مرحبا. المهم حتى الا بغيتوها كيصاوب لكم شي حاجة ياك تخدمها ليهم وتصيفطها ليهم ياك، صيفطوا له غير العبارات، هو يتكلف لكم بالتوصيل، راه كيدير التوصيل للمغرب وخارج المغرب. شوفوا هذا عاوتاني كيحمق، هذا اللوين ماشي كرونه ماشي حمر مع داك الباش غزال داير بحال الشكل ديال الهنود، صراحة مزيونين. شوف هكا قميص ديال جوهره هكا مزوقه حتى هو كيجي خفيف، داكشي ديال العرايس حتى هو كاين. ها انتم شوفوا هذا عاوتاني ديال العروسة هكا في البيض وفي الذهبي. شوف كلشي صراحة. شو هذه ديال هذا حتى هي ديال الجوهرة، شوفي مخدومة غير simple ها طالعه كتحمق. شوفوا هذه الخياطة ديالها كيفاش دايرة من لهنايا بالحجيرات بحال الزمرد. خصني لكم التفاصيل، شفتوا في الخياطة كيفاش عامله، صراحة الله يعطيه الصحة. انا كتحمقني الخياطة عندهم انتم بالحجيرات هكا ومن الفوق هكا غير simple غزال. هذا حتى هو شوفوا هكا مخيط حتى هو بهاد الحجيرات هكا، هو غير توب simple والخياطه صراحة عاطيه واحد المنظر. غنقول لكم شي حاجة اللي top ها. شو الجنيبات حتى هما هكا مزوقين. هذا في الزرق حتى هو simple وهكا حتى هو جاي عامر. هي الثوب تيكون simple كتكون الخياطة عامرة، الثوب الا كان مشارجي كتكون الخياطة غير خفيفة بحال كما كتشوفوا هذوك ديال الكريب، عفوا ديال الثليجه، لان كيكونوا هكا فيهم السقلي وفيهم داك البريو كتكون الخياطة ديالهم خفيفة. الثوب تيكون simple كتكون الخياطة فيهم عامرة. هاي تبارك الله راه كاين الاختيارات. بالنسبة حتى اللي بغات جليبات ديال الصيف هكا ديال الكريب وديال الجوهرة حتى هما راهم كاينين زويونين. هانتوما الموديلات تبارك الله عطا الله. ان شاء الله باش ما نخلطش عليكم المسائل كاملة، هذاك نخليهم لكم ان شاء الله في فيديو بوحدو ديال الجلاله. دابا نركز لكم غير مع التكاشط على حسب العروسات وعلى حسب المناسبات نوريهم لكم. هانتوما شوفوا هنايا عاوتاني شحال كيحمقوها. شفتوا ديك اللي في ال rose وديك اللي في الابيض مع الشبيكه ديالها، هذا هكا اللي في الزرق، هادو كاملين التفصيلات. البنات باش كيعجبني ميمون مسكين ما كنلقاش في المحل، كيعيط لباباه كيجي اول حاجة كيديرها كنجبد ليه التماره كيف ما قلت لكم. هو جبد لي les paquets كاملين هكا ديال العروسة، اللي بغات شي pack هكا ديال التوابات تعطيها cadeau اولا مثلا كتوجد لشي مناسبة. صراحة اللوانات كلهم تيحمقوا. ما شوفوا انا غادي نصور لكم بعدا غير شي حاجة شي نبذه، لحقاش راه كاين تبارك الله بزاف. نتوما كتشوفوا السلعة النبي، يعني السلعة من غتجيو لعندو لهنايا راه هو غادي يجبد لكم البنات السلعة كاملة ويوريكم، يعني كاين الاختيارات والالوانات وكل الاثمنه. راه بطبيعة الحال كل وحده تمشي على قد الجهد ديالها. راه تبارك الله الموديلات اش غنقول لكم، الا جينا نبداو نصور لكم هنايا راه تيخصني وقيلا فيديو كامل spécial غير عليهم. تبارك الله داك الشيء غزال، حاجة كتنسيك في حاجة. المهم هادو هما الجديد ياك، هادو اخر ما غنات ام كلثوم كما كيقولوا. طلق ليا شي حاجة نشوف. هادو البنات راه الاثمنه راه قالهم ليا، الاثمنه ديالهم ما نقولهمش هنا في الفيديو، عرفتوا علاش؟ على حساب هكا السوق وصافي، لحقاش هو راه مطيح الثمن بالمزيان، داير لكم ثمن مفاجاة، غتجيو عنده غيعجبكم الثمن اللي غيقول لكم. انا ما بغيتش نقولوا هنا في الفيديو باش ما نطيحش زعما، باش ما نبدوش المشاكل كيف ما كيقولوا. صافي من غتجيو عنده غيقول لكم الثمن راه مفاجاة، الثمن اللي زوين وفي المتناول ديال البنات كاملين. كتوجد هكا شي مناسبة ولا شي عراسيه غيعجبكم. المهم انا نخلي لكم الرقم ديال الواتساب ديالو، دخلوا عنده البنات. وكما قلت لكم اللي كاين هنا في المغرب تبارك الله، اللي كاين زعما في طنجه. طنجه تجي عنده، اللي ما كاينش في طنجه في برا اولا من غير من طنجه راه تواصل معاه، راه يدير لكم التوصيل للمغرب كامل، دير لهم فين ما كانوا ياك، صيفطوا له غير العبار. ها انتم شوفوا لي، شوفوا شحال كيحمق. دابا انا خصني نشوف لكم واحد الزاوية ديال الاضاءة باش تشوفوا اللمعة، خصني نقلب على ديك الزاوية ديال الاضاءة، ما جاتش هنايا شوية مظلمة، ما جاتش، ما بانتش، لا ما بانتش، غنديوها ليها تحت الضوء باش تبان لهم مزيان. ها انتم شوفوا البنات اللمعة ديال داك الحجرات اللي فيه شحال زوينة. باش قلت لكم هذا يتخيط غير خياطة simple، ما تقومش عليكم الخياطة ديالو غالية نهائيا ياك، عادي simple، كتجيب غير بالضفيره عادية وعقيدات صغيورين هكا يجي كيحمق. هانتوما بالتحتاني ديالو هكا بالكريب هذا ياك، الساتان ديال الحرير هذا، يعني qualité زايدة ماشي كريب. كيكون مثلا ديال الفوقاني من الاحسن كديروا ساتان الراس كيجي مزيان. كيجي مزيون. يعني هذا اللي هنايا معلق راه بحالهم، غير هو اللون مختلف. هذا بالنسبة لل blanc cassé. هذا blanc cassé. انتم شوفوا البنات اللمعة، راه الصراحة التليفون ما كيعطيهش شي حقه. نهزو التحتاني ديالهم التحتاني كيجي ديالو. بان اكثر واكثر ال couleur. انتم باش يبان لكم ال couleur، شفتوه الصراحة كيحمق، زويون غزال، واحد كينسيك في واحد. انتم اللوينات اللي فيه موجودين، باقي الخير. باقي الخير. باقي. انتم بلا ما تفتحهم كاملين، الله يعطيك السر. راه كنحس تاني بالضمير. هذا كيبان واعر هذا، لا راه دعتو راه الترابي كيجي واعر. الترابي كيجي واعر خطير البنات. شوفوا داخل فيه داك ال gris مع الترابي مع الصراحة ما عندي ما نوصف لكم، كلمات كتعجز على الوصف، لحقاش الانسان فاش كيشوف هكا بالعين ديالو مجرده ماشي بحال التليفون، واعر واعر البنات. هانتوما شوفوا اللوينات اللي راه كاينين كاملين، قال لي الصراحة اللوينات راه موجودين. انا ما بغيتكش تبقى تجبد ليا كلشي. ها كاين هذا اللي فيه كيجي هكا فيه الوريضات، ها هو كاين هذا الموديل هذا كيجي فيه هكا عقيقات زايدين، حتى هو هذا ديال حتى هذا كيصلح للعروسه. كاين الموديل ديال العرايس كيجي كاين ديال العرايس. مثلا هادو الي سابوريتي بحال معلقه ليهن في الشيله. هذا الموديل هذا. هادو اللي هنايا هادو هما اللوينات ديالها. لازم شي وحده تشوفي الا بغيتي. انا نمشي نصورها ليها النيت في داك الشيبي ياك. هي اللي كنت صورت لكم قبيلة، بانت ليا واعرة الصراحة. الجوهر ديالها هذيك راه عقيقة فوق عقيقة مخدومة فيه. عندك الحق، مزيرين. ما مرخوفينش. حاجة مزيانه. يعني متقونه الخياط، العقيق ديالهم ما تحسيش به يعني كيتجر ولا غير لاصق فيهم زايد. شوف والله لا عنده الحق، يعني الخدمة ديالهم مزيره متقونين. شوف الشكيل ديالو كيفاش كيجي داير، انا قلت لكم عاد اللمعة ديالو راه ما كتبانش في التليفون بحال الواقع. كاين هذا اللون هذا كيجي فيه العقيق حتى هو في ال rose. حتى هي فحال اللي شفتي راه جوهر فوق جوهر مخدوم، شي حاجة مزيانه. لا لا باينة صراحة متقون. ايوا الله يعطي الصحة للصانع المغربي، الصناعة التقليدية صراحة شي حاجة اللي top. البنات باش ما نطولش الفيديو بزاف، حقاش جيت نصور لكم هادشي هذا كامل، راه خاصني جوج ديال الفيديوهات البنات. هانتوما شوفوا السلعة تبارك الله باقا جات جديدة، هي كاملة مستفه هنايا. هانتوما شوفوا هادو حتى هما كلشي هادشي ديال العرايس ديال المناسبات والتكاشط. شوفوا هنايا الكورية باقي ما تفتحات، هانتوما اهجموا قبل نفاذ المخزون، لحقاش راه دايرين واحد الثمن اللي زوين. راه ما نقدرش نقول لكم البنات انا في اليوتيوب، ولكن اختي خليونا ما نجبدوش المشاكل مع مولين المحلات الاخرين، هادشي اللي كاين، خليوها مستورة باش اختي المتتبعات حتى هما يتبرعوا كلشي. خيطي اختي التكاشط ان شاء الله في هذه الصيفية هذه. المهم الرقم التليفون غندوز لكم هنايا البنات اللي بغات تواصل مع مامون. وبالنسبة للمحل راه كنصور لكم دائما رجاء بير شعيري مع الدخلة ديال داك السيد اللي كيبيع الماء على البانيوت وداكشي، كتدخلوا نيشان كدوزو حتى كتوصلوا عند العطار، كدوروا على يديكم اليمين كتلقاو هو راه الشوكة مع جامع بير شعيري، اونفاس مع الجامع ديال بير شعيري اللي لداخل، يعني ما عندكم فين تلفوا اتوا بالفراشه. اي والله يقدرنا على فعل الخير. خويا مامون تهلا في راسك، الله يعاون، بسلامه عليكم.